خلاص كده انا خلصت كده وقطعته. تعالي بقى نشوف هنعمل ايه في المخلل بتاع اللفت. انا معايا هنا واحده من البنجر كانت معايا في اول الفيديو، انا غسلتها وقشرتها وببدا افرمها في شفشق الخلاط. طب بتفرميها ليه في شفشق الخلاط يا مطبخ هدى؟ بتدي طعم ولون حلو جدا لمخلل اللفت، زي المخللات بتاعه اللفت اللي موجوده كده في المحلات السوري. هنقطعها كده بتدي لون على طول، عما بتقطعها كده شرايح وتضيفيها في المخلل كده بتلون معاكي بسرعه، عما بتقطعها صوابع وتضيفيها في المخلل. بضيف عليها كوبايه من الميه واضربها بقى كويس جدا. حلو قوي الطريقه دي. معايا هنا بالنسبه بقى للمحلول بتاع النقع، اول حاجه كده انا معايا هنا ميه كنت غليتها وسبتها تبرد اهو، شوفي بقول لك سبتها تبرد خالص كده. وطبعا دي يعتبر سر من اسرار نجاح المخلل، عشان ما تعملش طبقه ريم كده معاكي من على الوش. لكل كوبايه ميه هتضيفي لها معلقه كبيره من الملح.